مساء الخير. استاذنك بس ممكن اسيب بس والدي عندك بس 5 دقايق اروح للدكتور بس اجيب منه الكرسي عشان مش قادر يمشي. تمام بس ما تتأخرش لساعة. الله يكبر خاطرك يا بنتي. اتفضلي طيب. انا مش هتاخر على طول. الله يكرمك يا سيبها بنتي. معايا. الله يصلح حالك يا بنتي ويصلح حالك. مالك يا عم فيك ايه؟ مفيش، انا عملت حادثه كده وقعت على السلم سلام عليك. والدكتور قال لي لازم نعمل عمليه شرايح ومسامير في ايدي. العمليه يا بنتي ب 45,000 جنيه، وابن الله يصلح حاله، الله يصلح حاله هيدفع لي الفلوس وهيقف معايا. يا رب كده اشوفك عروسه قد الدنيا يا حبيبتي. يا عم ربنا يخليك يا بنتي. انت كويس دلوقتي؟ معرفش، حاسس بدوخه كده وتعبان الوقعه اللي انا وقعتها دي جسمي كله اتكسر، فربنا يعني يبعدك عن المرض يا بنتي. بقول لك ايه يا بنتي، معلش رقم الدكتور اهو عشان انا مش قادر اقعد، لو سمحت كلميه الله يقضي عنك. معاك رصيد يا بنتي؟ معايا. ربنا يصلح حالك ويكرمك. الو السلام عليكم. عليكم السلام. بقول لحضرتك انت سبت باباك معايا وهو تعبان، المفروض دلوقتي الدكتور يجي ياخده. انا حضرتك الدكتور. انت طب هو دلوقتي تعبان ومحتاج حد يجي ياخده وابنه سابه معايا وابنه اتاخر عليه. الراجل اللي احنا هناخد الكليه بتاعته، ايوه ده الراجل اللي هننقل له الكليه موجود هنا ومستعجلين. طب هو فين؟ الكليه بتاعته؟ هو فين قولي لي هو فين. لا خلاص. قولي لي هو فين. لا خلاص. انت حضرتك تعمل عملية ايه؟ مفيش، انا وقعت على السلم وزي ما انت شايفه كده ايدي عايزه مسامير وعايزه شرايح. والله يصلح حال ابني، قال لي يا بابا تعالى هوديك تعمل مسامير وشرايح. الله يسترها معاك يا بنتي وما تشوفيش مرض ابدا. ابنك قال لك كده؟ هو قال لي كده. هو قال لك حاجه في التليفون ولا حاجه؟ هو قال لي اللي هو مش هيعمل لك عملية دي. يعني حاج انا جبت لك اهو الكرسي عشان تستريح خالص. ايه اللي لا اخرك لا، كده؟ معلش الطريق كان زحمه. ليه؟ كده مش هيجي معاك. يعني ايه مش هيجي معاك؟ مش هيجي معاك. ده والدي. ماشي بس مش هيجي معاك. طيب بس ممكن كده الأشعة كده؟ بس؟ لا ممكن دي انا عايزاها. تمام اتفضل. طب خليك انت مع الوالد يعني. هو انت واخد باباك تعمل فيه ايه؟ عمليه في دراعه عملية وقع على في دراعه؟ السلم. ولا واخد عشان تبيع كليته؟ هيبيع كليته؟ انا فهمت كل حاجه والدكتور كلمني وقال لي. الدكتور ايه اللي كلم؟ مفيش الكلام ده لا في حضرتك. الكلام ده، انا كلمت الدكتور والدكتور قال لي ما ينفعش تعمل في باباك كده، ده باباك اللي مكبرك ومخليك كده وجايب لك ومخليك كبير كده، هو اللي بيصرف عليك. انت بتقولي ايه؟ ده والدي، انا هعمل له عمليه كده؟ الدكتور كلمني وقال لي كل حاجه. دكتور مين اللي كلمك ده؟ الرقم كلم هو الدكتور ده رقم الدكتور وانت هو كلمني وقال لي كل حاجه. انت واخده عشان تقول ان انت هتعالجه وتعمل له دراع وجاي عشان تبيع كليته؟ انا فعلا عملت كده، بس صدقيني غصب عني. انا الشركه عندي خسرت فلوس كتير، مش عارف ارجعها تاني ازاي. بس ما ينفعش تعمل في باباك كده، ممكن ربنا يرزقك. انا عارف انه ما ينفعش وانه غلط وعيب، بس صدقيني والله العظيم غصب عني، انا محتاج فلوس. ماشي بس ما ينفعش تبيع كليه باباك عشان تجيب منه فلوس وتعمل شركتك، باباك ده اللي مكبرك. انا اسف. السلام عليكم. اسمك ايه؟ اسمي ايه؟ الموقف اللي حصل ده كله كانت تجربه اجتماعيه، وانت كنت في حلقه من برنامج اسمه الخير لاهل الخير. كل ده مش حقيقي، وفي كاميرا بتصور هنا اهيت، وفي كاميرا برضو بتصور هنا اهي، وده كله مش حقيقي. على كده يا عم الحاج. والراجل ده ايديه بصي اهو بيلعب وبيتنطط اهو. ايدي لسه بتتنطط. وده ممثل معانا، ومهاب برضه ممثل معانا. وانت النهارده كنت شخص ايجابي وما استحملتيش ان انت تشوفي حاجه غلط وتدخلتي على طول. ما هو ما ينفعش اللي هو يعمل كده في باباه عشان يجيب فلوس ويكبر شركته. خير لأهل الخير.